السلام عليكم شباب، شلونكم؟ بدنا نروح بات مال البيت مال زينة خالين بالحوش طبعا. قاعد وقفات عم مجمدة. نروح باص صفور طيارة فعلها. شوف انني ياخذ جاي زوجين هنا قام طلعنا طيارة فحل. بدني بنات بعد كبار زوجة بدني كمان صفور. بدني قدامكم تحياتنا لكم. اذا تجدون مقاطع ما ترجينا بس قولوا لي شباب، اوكي؟ اصور لكم الحمر ان شاء الله.